نكمل مشوارنا الجميل. Wait, are you serious؟ هل أنت جدة؟ يا ساتر. طبعا لا تنسون ان هذا كله بعد 20 سنة ترى، ف بنته ماتت وصارت فشوش الحين بعد 20 سنة. اكيد انه صارت. Look at that. Ration line hasn't opened yet. Must be running low again. يا إلهي، مين يتوقع إنه العالم يوصل للدرجة هذه إنه طبعا مو ب zombies، ما أتكلم عن zombies، أتكلم عن إنه يتفشى مرض جدا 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 قاتل، زي شو اسمه المرض اللي جاء قبل كم، مو قبل كم سنة، لكن جاء قبل سنوات طويلة جدا، ذبح 3-4 اللي في اسبانيا كان الظاهر، ما ادري وش هو بالضبط، لكن لو ارجع اقرا اتذكر اسمه ممكن اقول لكم، لكن ما اتذكر اسمه الحين. المهم، ف لو ممكن يصير وباء كذا، اتوقع ممكن العالم يصير زي كذا، زي هذا بالضبط، يعني النظام اللي كلهم في سلاحه، ونظام ما تقدر تمشي الا بالطقاق. وين نروح؟ ما اعرف وين لازم اروح. يمكن من هنا، يمكن checkpoint، يمكن، اكيد ما في لازم طريق. اوه، مع جواز. What's your business here? Got the day off, visiting a friend. All right, move on through. Thanks. قول شكلك بغيت اكب ام الشاهي. ما قاعد يمشي ترى حقنا لاعبي، ما ادري ليش. Pull back and it's okay. Okay. كنت حاسب push، ما اضغط ورا. افقع يا ولد. يعجبني انه هدى بس في النهاية كذا قبل لا يدخل البيت. So much for the easy route. Patch yourself up, all right? Bind up your wounds with health kits. Okay, هذه اللي نتعالج فيها. Equip the health kit with. Okay, then health or R1. Okay, مشكلة. نتعالج الحين؟ Okay، نتعالج الحين. هذا اللي على اليمين دمنا. Okay. أخضر كويس، أصفر يعني نص نص، أحمر يعني تراك بتجيب العيد. Outside the wall. Or we could just let Robert go. هذا إيش بالضبط؟ Cute. Hey Tess, you see that shit? I was there. Hey, how's the east tunnel looking? It's clear. والله حاسب انه كان لابس قناع، طلع ابو شاب Where are you off to? Gonna pay Robert. اسمر حليوه. You too? Who else is looking for him? اسمر حليوه. She's been asking around, حليوه trying to find him. Marlene. يمكن اسمر What do the والله. Fireflies need with Robert? انت اسمر ولا لابس قناع يا ابو شاب؟ Well, what did لا you tell اسمر her? لحيته بيضة. Truth. اوكي. I got no idea where he's at. اسمر حليوه. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's going to be out in force soon. صايد انت فيران ولا حمام ولا شو وضعك؟ يا الهي. يلا وقف هنا الاسمر. طيب ترى ما في شمس يا حليوه، لابس نظارة، شو اسمه ما يصلح. What do you make of that? I don't like it. We better get him before the fireflies do. Fireflies. في أغنية Fireflies اسمها Firefly. Firefly أو Fireflies، واحدة منهم. من متأكد 100%. This is us. Hey guys, how's it going? Shit's stirring up وضعنا out ممتاز، there. بس وش وضع البيرة حقتك أنت؟ It's been quiet. No signs of military or Okay. That's what I like to hear. هذا ما أعرف مين ترى. أتوقع إن هذا البيج بوس حقهم. Joel, give me a hand with this. المدير الكبير. طيب اسحب هنا. Y'all take it easy out there. يعني انتبهوا على نفسكم هناك، ما اطيح في حفرة سوداء والله معليش. Oh, God, this place شغل اللمبة الله reeks. يخليك I need لاني to ما watch اشوف. what they throw away down here. There be light. Nice. Let's grab our gear. Grab our gear. يلا okay كذا ننقز. Our backpacks are still here from last time. عاد روح المسدس. Not a lot of ammo. Make your shots count. Okay معنا شنطة الحين كويس. الحين تحس انك في لعبة مغامرة. كل شيء تحس انك مفسخ ما عندك ولا شيء. Press R1 when you're not aiming to reload. Okay هذا يسوي reload. All right. يعبي مسدس. ما في الا اربع طلقات. ما يصلح كذا. في شيء هنا طيب؟ المفروض يحطون لك شيء كذا انه ما يخلون احد ينتبه له يعني. المفروض. Wanna لكن boost me up? يلا ال boost up بس دقيقة شوي. Okay يلا. لازم اوقف هنا. طيب. يلا. You ready? Yes, ma'am. طيب انا كيف انقز؟ Come on. يا. بعد مرة ثانية. الحين بنطلع للعراء، في المنطقة اللي تفجرت فيها قبل شوي التريلا. كويس يعني. أو بيت أو مطبخ أو محل. Be careful. When am I not? Got a trick في question. بيتزا؟ ما في بيتزا. طب هنا ما في شيء. ثلاجة فيها ايس كريم. والله اشتريت ايس كريم، اشتريت ايس كريم، شو اسمه ذا؟ ايس كريم خبز، مين يعرفه؟ Ain't been out here in a while. اوه هذا المنظر Well, I am the romantic اللي type. في شو اسمه؟ Your ways. اللي شو اسمه هذاك الشيء، شو اسمه اللي في الدعاية ولا؟ يعني نفس المكان هذا اللي بنبدأ فيه. لحظة شوي انتظريني. طيب خلينا نناظر طبيعة ومناظر. والله تخيل هذه على ال PC اللعبة ممكن تكون جبارة جدا، ولا على الجيل الجاي Where's the ladder? ممكن There's تكون gotta be جدا around جدا here جبارة somewhere. عن ال graphics. ال graphics الحين مرة خرافي يعني. طيب لازم ندور السلم. Where is the ladder؟ قالت يعني وين السلم؟ هذا ايش؟ هنا نفر US Army ما في شيء. طيب هذا ايش؟ Hey, try over there. لا ما ابغى اشغل هذا. Okay هنا؟ هذا هو. يعني على ام الحواله مرينا Got it. جنبه، مرينا جنبه ولا انتبهنا له. Tutorial unlocked, press مدري ايش to view. ما ابغى خلاص ضف وجهك. بنصبغ البيت. والله ودي اجرب صراحة اصبغ شيء، ما عمري صبغت بيت ولا صبغت You must be thinking of someone else. مكان يعني. It's all relative. This way. احس يعني وناسة. تلفزيون مكسر، قهر، بلياردو. زمان عن بلياردو، والله كانت ايامنا جميلة نلعب بلياردو. كنا نروح نجلس بالساعات المسعسة. احد اصبر، انتظري، في شيء هنا ولا لا؟ شفت والله في شيء هنا. هذا ايش؟ وش هذا؟ ديفيد ميتشل فجر مدري ايش، ما اعرف. ما في شيء ثاني. شفت دايما في الالعاب اقعد ادور وترى بتلقون اشياء والله. شوف يعني هنا في شيء مثلا يمكن. لا ما في شيء. في هذه الاشياء اللي ما ادري وش هي، بس شيل يعني. هذه upgrade، تسوي upgrade للسلاح حقك. Okay. Guards still got our guns? For his sake. في شيء هنا. Look, once we get our merchandise back, it should be easy to unload. هنا. Speaking of هنا merchandise, ما when's في that شيء. next shipment due? وي، هذا ايش؟ كني شفت شيء الماء. لا، ما في شيء. Emily always shows up with something. Should keep us busy for a while. Hold up. Spores. ايش؟ انتبه. ايش، نمشي ولا نوقف؟ طيب، ما اعرف امشي ولا اوقف. الحين قاعد hold up، يعني وقف. بمشي. تكفى لا تطلع لي شيء، الله يخليك، يرحم لي ابوك، تكفى لا تطلع شيء. Where the hell are all these coming from? Place was clear last time. Coming out of something. Stay alert. Okay, stay alert، تقول لك يعني انتبه. Okay، انتبه انتبه، ما عندك مشكلة. There's our culprit. Body's not that old. هذا Keep your eyes and ears open. اللي ميت توه، تقول ما مات من زمان، شكله قريب. هذا واحد ثاني. Okay. We should be able to fit through here. قول على شكلك. You okay? Yeah. Damn ceiling's falling apart. Be careful. This way. من هنا يا بنت، تعالي. كان ودي اشرب شاي بس مو موجود. لا لا بنت. Help me. My mask broke. Don't leave me to turn. انا اسف، بس اني باخذ سلاحك. What do you want to do? What do you want to do? لازم نذبحك يا صديقي. انا اسف جدا، لكن ما اقدر اسوي شيء صراحة. Poor جدا bastard. اسف، جدا اسف، جدا جدا اسف. ما ابغاك تتحول وتصير انسان ما لك داعي وما تسوى ولا قرش في الدنيا، لكن الموت افضل لك. ايش هذه الاشياء اللي قاعد تنمو هنا؟ ايش المبنى صار له عروق؟ طيب، انا ابغى اطلع من المكان هذا، ما عاد صار يعجبني. في واحد يتكلم. Okay. Sneak up and يا شيخ موت. عجبني انك الحين تقدر تذبح شيء حلو انك تقدر تذبح ال zombies، مو بس لازم تطلق عليهم. شيء مرة جميل صراحة. طيب نذبحهم ولا خلي ولي؟ ما اعرف، اخاف اذبح واحد و sneaking up هذه والثاني ينتبه لي ما اقدر اذبحه. والله اني داري، والله اني داري. المفروض اني ما طلقت عليهم المسدس. All right, that's all of them. لانه ما كنت ادري انك تقدر تضرب ال zombies بقوس. Let's head back into the city. على طاري الصوت اللي طلع معي قبل شيء، تذكرت لعبة Walking Dead. اتذكر المسلسل الكرتوني المفضل بالنسبة لي، South Park، صديق صدوق كيني. هذه ما يحتاج ان نساعد نفسنا الحين لان الظاهر انه full، بس انه نشوف ما في نفرات هنا. كويس، عندنا رصاص زيادة يعني. عبي مسدسك صديقي، خلاص. لابتوب ما يجي خربان. يلا مشينا. طب خليني اشرب شاي شوي دقيقة. Okay، شو اسم الكولا؟ Special cola، كولا مميزة. يلا صديقتي مشينا خلاص، قضى شغلنا هنا. هنا في شيء؟ لا ما في شيء. يلا سر الليل يا وانا ما ادري وش قمراء. هذولاك اللي انشهروا يغنون في الصف، واحد ما شاء الله تقول كنا عود يغني بفمه، والثاني ينشد، ما ادري هو اغنيه ولا نشوده ما ادري، بس انه يعني قديم المقطع ترى. They weren't expired, that'd be a good idea. المرة الجاية ما راح اطلق على ال zombies، باسطرهم ببقسهم، لانه المفروض انك ما تطلق عليهم، مو المفروض بس انك يعني المفروض انك توفر رصاصك لانه تستعمله في شيء ثاني، ف يفضل انك ما تستعمل هذا. Okay انجز. انا اقول لك شو نسوي. Damn it. Plank fell down. والله اني كنت بنقز ترى، كنت يعني خلاص. I'll get it. في شيء هنا؟ لا. وش تبيني اسوي بالضبط؟ تبيني اروح اجيب؟ Okay من هنا يمكن. لا ما اذكر وش قالت لي اسوي ترى، او ما ادري وش قالت اسوي اصلا بعد. يمكن من هنا. هذا الشيء اللي تبيني تجيبه؟ انت خبلة انت ولا؟ ما اعرف اذا هذا الشيء ترى، بس بنزل يعني. الا والله هذا هو. Here, pass it to me. وينك؟ هذا انت. Okay. It's a bit heavy. I think I can handle it. All right. في شيء هنا. مو معقول بينتهي الموضوع على كذا، لازم يطلع لي شيء هنا الظاهر. هذا ايش؟ هذا ولا شيء. طب انا شلون برقع؟ من هنا يعني؟ Get your ass up here. Let's move. Bossy today. يمكن من هنا. Getting close. اي والله من هنا. لا تخلص بطارية الكشاف يا ابو شباب. Make sure there ain't any soldiers around. It's clear. Come on. يلا. Clear. Clear and clear. Shut it. قهوة. في عندي قهوة؟ قهوة ممتازة. اوه 4 رصاصات زيادة، كويس كويس، حلو حلو. طب احس ان في شيء ورا هنا. لا والله ما في، ما في ولا اشي. Hey little man. افتح الباب. Make sure the coast is clear. No soldiers, none of Robert's men, yeah? You know he's expecting us. Well, that'll make it more interesting. Good to go.